بسم الله، اهلا بيكم في فيديو جديد. في حلقة النهاردة ان شاء الله هنتعلم ازاي نفرق بين بعض الكلمات في اللغة الانجليزية. الكلمات ديت عادة بتكون ازواج من الكلمات او pairs of words، ودي بتسبب لنا لخبطة او confusion سواء في نطقها او في فهم معناها. تابعوا الفيديو للنهاية وما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس. أول كلمتين هنتعلمهم النهاردة هما raise and rise. raise and rise. ايه الفرق بين raise و rise؟ raise معناها انه شخص يرفع حاجة، يعني to move something up. to move something up، انت ترفع شيء بنفسك. for example, he raised the gun and fired. he raised the gun and fired، يعني هو رفع البندقية وأطلق النار، يعني هو بإرادته رفع البندقية. وطبعا الverb raise is a regular verb، فعل منتظم، يعني تصريفاته هي raised في الماضي و raised في ال past participle، بنضيف له دي وتنطق د. أما الverb to rise معناها ان الشيء يرتفع بنفسه بدون اي تدخل، يعني احنا ما عملنالوش حاجة، هو هيرتفع بدون تدخل. For example, the sun rises at 6 a.m. the sun rises at 6 a.m. طبعا الشمس ربنا اللي بيخليها تشرق. Okay, the sun rises at 6 a.m. والماضي والpast participle من الverb rise هما rose and risen. risen not risen. don't say risen, it's risen. rise, rose, risen. وهو طبعا irregular verb، فعل شاذ أو غير منتظم. تاني كلمتين هنتعلمهم هما desert and desert. desert صحراء and desert حلوى أو تحلية. واحد من أهم الفروق بين الكلمتين دول هو the stress. فين الستريس في كلمة desert؟ desert طبعا الستريس موجود على الفيرست syllable desert. أما desert، اسمعوني كويس، desert شايفين السيلابل التاني زرت طويل، أخد وقت. desert أوضح من الجزء الأول اللي هو دي. desert and desert. إذن الستريس في كلمة desert يقع على المقطع الأول، أما في كلمة desert على المقطع الثاني. For example, nobody likes to live in a desert. nobody likes to live in the desert. مفيش حد يحب إنه يعيش في الصحراء. example على كلمة desert: after dinner we had ice cream for dessert. after dinner بعد العشاء we had ice cream for dessert، يعني بعد العشاء أخدنا ice cream كتحلية. ثالث كلمتين هنعرف الفرق بينهم هما affect and effect. effect طبعا affect هو الverb و effect the noun. affect فعل، effect اسم. ركزوا معايا كويس قوي. affect هو الفعل بمعنى يؤثر، to cause a change، يؤثر. affect for example, your opinion won't affect my decision. your opinion won't affect my decision، يعني your opinion رأيك won't affect لن يؤثر على، مش هيأثر أو مش هيغير my decision. affect my decision. affect ما بتاخدش أي حروف جر بعدها، no prepositions. your opinion won't affect my decision. my decision طبعا قراري. نروح للكلمة الثانية effect بمعنى تأثير. effect. For example,
This drug has no side effects. This drug الدواء ده has no side effects ملوش آثار جانبية. side effects آثار جانبية. هنا في ملحوظتين مهمين جدا. أول حاجة we don't say affect أو effect. It's affect the verb and effect the noun. تاني ملحوظة كلمة effect ممكن تستخدم كverb. ممكن نستخدمها مش بس كاسم أو noun، لا كمان ممكن تكون فعل أو verb. إزاي؟ كلمة effect لو استخدمناها كفعل بتعني to make something happen. To make something happen أو to cause. To make something happen يعني تتسبب في حدوث شيء. تتسبب في حدوث شيء يعني برضو هتسبب تغيير. The speaker wanted to effect a change in the system. The speaker wanted to effect a change in the system. The speaker المتحدث wanted to كان يريد to effect a change يعني يسبب تغيير في ايه؟ in the system. The speaker wanted to effect a change in the system. الجملة دي لو ترجمناها أو لو غيرنا صيغتها بالإنجليش ممكن نقول The speaker wanted to cause a change in the system. كان عاوز يسبب تغيير في النظام. إذن effect as a noun بمعنى تأثير. As a verb to make a change أو to make something happen يتسبب في حدوث شيء. بس يعني استخدام effect كverb محدود ومش هنلاحظه كتير. كلمة affect وكلمة effect في كلمة مساوية ليهم وهي influence. Influence as a verb, influence as a noun يؤثر وتأثير. ورابع زوج من الكلمات هنعرف الفرق بينهم هما either and neither. الكلمتين دول ازاي ننطقهم؟ هل either neither ولا either neither؟ الحقيقة الكلمتين دول لو نطقناهم بالطريقتين فإحنا صح. الكلمتين دول لو نطقتهم بأي شكل انت صح. محدش يقول لنا اللهجة الأمريكية واللهجة البريطانية، لا، الحقيقة النطقين صح في اللهجتين الأمريكية والبريطانية. يعني في البريتش accent you can say either neither without the R. طبعا مش هننطق ال R في نهاية الكلمتين. either and neither or either and neither. اوكي، النطقين صح مفيش أي مشكلة. في اللهجة الأمريكية النطقين برضو صح either بالR and neither بالR. تمام، هننطقها أو either and neither. بس ركزوا معايا، معظم الأمريكان بيفضل إن هو ينطقهم either and neither، إنما لو نطقتهم بأي شكل مفيش أي مشكلة والنطق صحيح. طيب يعني إيه either and neither؟ أول حاجة either أو either معناها one or the other of two things. يعني أنت بتختار بين حاجتين. It doesn't matter which. ما يفرقش أنت هتاخد إيه. أنت قدامك حاجتين وهتختار منهم، مفيش أي مشكلة، دي حاجة ترجع لك. For example, you can park on either side of the street. You can park on either side of the street. يعني تقدر تركن العربية في أي ناحية في الشارع. Another example, a door must be either shut or open. A door must be either shut or open. ناخد بالنا كويس قوي. either بنستخدم معاها or. either نستخدم معاها or. تاني a door must be either shut or open. يعني الباب إما يتقفل أو يتفتح. طيب ننتقل بقى ل neither or neither
ونشوف معناها ايه. neither معناها لدى ولدى. مثلا لو انا في الكلاس وسألت سؤال واتنين من الطلبة رفعوا ايدهم، والاتنين لما جاوبوا الاتنين قالوا الإجابة الخطأ، إذن لا الإجابة دي صحيحة ولا الإجابة دي صحيحة، يبقى لدى ولدى. إذن neither معناها not one nor the other of two things or two people. not one nor the other، لا واحد ولا التاني، of two things or two people، من شيئين أو شخصين. For example, love can neither be bought nor sold. Love can neither be bought nor sold، يعني الحب لا يباع ولا يشترى. neither nor. neither nor بتستخدم كأننا بننفي الكلام، ملهاش استخدام تاني. neither لما نشوفها نعرف ان الكلام ده منفي، انا لا اخدت ده ولا ده، لا الشيء ده يصلح ولا الشيء ده يصلح. اوكي. love can neither be bought nor sold. Another example, neither the driver nor the passengers were hurt. neither the driver nor the passengers were hurt. لا السواق the driver ولا الركاب the passengers were hurt، اتأذوا أو اتجرحوا في الحادثة أكيد. hurt يجرح، hurt. وأجان زي ما either كنا بنستخدم معاها or neither، واخدين بالنا بنستخدم معاها nor. neither nor either or. ننتقل على خامس كلمتين أو the fifth confusing pair of words is between and among. between and among. يعني ايه between؟ اكيد معظمنا يعرف ان between معناها بين، بين، و among بين. طيب ايه الفرق في المعنى؟ between بين حاجتين. for example أنا ممكن أقول I sat down between Rania and Noha. I sat down between Rania and Noha. أنا قعدت بين رانيا ونهى. طبعا رانيا دي شخص، نهى شخص تاني خالص، شخصين اتنين وأنا كنت موجودة بينهم. أما among الصوت الأول we don't say we don't say among, no it's among. والصوت الأخير ما بنقفلش الكلمة ب g sound, no it's among. okay. among بين ايه؟ أكتر من شيء. دي أنا أعرف المعلومة دي من وأنا في ثانوي، على طول كانوا يقولنا between بين اتنين، أما among بين أكتر من اتنين، مجموعة. For example, I found a letter among his papers. I found a letter among his papers. I found a letter among his papers يعني أنا وجدت الخطاب among بين his papers، عنده أوراق كتير مش ورقتين بس والجواب محطوط بينهم، لأ مثلا في درج في أوراق كتير، أنا لقيت الجواب بينهم، بين أشياء كتير، a group of things. okay. مجموعة من الأشياء والجواب كان وسطها. another example على among. Shakespeare is a giant among writers. Shakespeare is a giant among writers يعني شكسبير عملاق بين الكتاب. writers طبعا we don't have only two English writers, no، دي مجموعة كبيرة من الكتاب وشكسبير كان وسطهم، مش كده؟ يبقى Shakespeare is a giant among writers. among كلمة بتساويها بالظبط هي amongst هي بالظبط among، يعني بين مجموعة، مفيش أي فرق في المعنى ولا الاستخدام، إنما يمكن amongst أقدم شوية في الإنجليش من among. أوكي. هننتقل لسادس كلمتين بيعملوا لنا قلق لما نيجي نتعامل معاهم، وهما accept and accept.
accept طبعا يقبل، أما accept عدا أو استثناء، ما عدا يعني أنا بستثنى شيء. accept يقبل. For example, she decided to accept the job. She decided to accept the job. قررت إنها تقبل الوظيفة. أما accept بمعنى ما عدا أو إني بستثني شيء من مجموعة، نشوف عليها example. We work every day except Friday. We work every day except Friday. احنا بنشتغل كل يوم عدا الجمعة. إذن accept ده verb فعل، أما accept هنا is a preposition، حرف جر preposition. وممكن في الحالة دي برضو بدل except نقول except for. We work every day except for Friday، يوم الجمعة. Another example, they all came except علي. They all came except علي. كلهم جم ما عدا علي. في استخدام تاني except، وهو ان احنا ممكن نستخدمها as a verb كفعل، انما الاستخدام ده محدود شوية في اللغة الانجليزية، انما ممكن نعرفه. to accept معناها برضو مأخوذة من نفس المعنى، وهو اني استثني شيء او استثني شخص من المجموعة. مثلا لو انا موجودة في الكلاس والطلبة عاملين شغب، انا ممكن اقول لهم you'll be punished I can accept no one. يعني انتوا هتتعاقبوا. I can accept no one يعني انا لن استثني احد، مش هستثنى حد، كله هيتعاقب. I can accept no one. كلمة accept لو عاوزين نسهلها على نفسنا شوية، معناها قريب من exclude، يعني يستبعد. exclude accept exclude. ممكن يعني نستخدم exclude علشان تفكرنا بمعنى accept. وننتقل لسابع زوج من الكلمات المحيرة في اللغة الإنجليزية، وهما advise and advice. advice is a verb، ده فعل بمعنى ينصح. أما advice نصيحة. ناخد مثال على advise. Doctors advise the patient to have some rest. Doctors advise the patient to have some rest. الأطباء نصحوا المريض the patient to have some rest، إنه ياخد قسط من الراحة. advised. Another example, I'd advise you not to tell him. I'd advise you not to tell him. الاس في نهاية advise منطوقة z. advise. أما advice منتهية بCE، والC منطوقة طبعا s. advice is the noun نصيحة. الكلمة دي uncountable، يعني ما ينفعش أقول an advice، ما ينفعش أبدا. never، you can never say an advice أو advices، لا تجمع. it's an uncountable noun، ده اسم لا يجمع. advice مش زي العربي نصائح. no، advice زي ما هي، استخدامها ما بيتغيرش، ما اقدرش احط لها اي اداة نكرة قبلها. ما ينفعش اقول an advice ولا اقدر اجمعها واقول advices نصيحة. اما ممكن اقول a piece of advice، لو عايزة اقول ان انا هديك نصيحة واحدة ممكن اقول let me give you a piece of advice. let me give you a piece of advice، هديك نصيحة واحدة. let me give you a piece of advice. Another example, if you wish good advice, consult an old man. if you wish good advice, consult an old man. أنا قلت if you wish لو ترغب، good advice ما قلتش a good advice. if you wish good advice لأن advice لا تجمع، فمش هقدر أحط قبل الصفة a good. no، good advice. consult an old man يعني استشير
رجل عجوز. يا رب يكون فرق واضح بين advise and advice. وننتقل لتامن كلمتين ممكن يسببوا لنا بعض الحيرة في اللغة الإنجليزية، هما to borrow and to lend. to borrow طبعا ده verb، to lend another verb. معناهم ايه؟ to borrow يستعير أو يستلف، to lend يعير أو يسلف. إذن borrow تعني to take، to borrow. أما lend to give. borrow take lend give. for example لو أنا عاوزة أخد pen من زميلتي هقول لها can I borrow your pen؟ can I borrow your pen؟ أقدر أستلف قلمك. can I borrow أقدر أخد. can I take can I borrow يعني can I take أنا أخد القلم. ونفس السؤال أنا ممكن أعكسه وأقول can you lend me your pen؟ can you lend me your pen يعني can you give me your pen. إذن can I borrow your pen أقدر أستلف قلمك. أو can you lend me your pen تقدري تسلفيني أو تديني قلمك. can I borrow your pen؟ can you lend me your pen؟ okay borrow take lend give. وتاسع كلمتين ممكن يعملوا لنا confusion أو لخبطة هما persuade and convince. persuade and convince. إنما الحقيقة persuade and convince تقريبا مفيش أي فرق بينهم في المعنى. persuade يعني يقنع و convince كمان يقنع. إنما في فرق إحنا ما بناخدش بالنا منه. هو إيه؟ persuade معناها إن أنت تقنع شخص بإعطائه أسباب عقلانية منطقية، حاجات تدخل العقل. أما convince تقدر بقى تقنعه بأي شكل من الأشكال، بطريقة عاطفية، بالكذب، بأي شكل، إنما تقنعه بوجهة نظرك. إذن persuade معناها to make somebody do something by giving them reasons to do it. انت بتديله أسباب منطقية تخليه يعمل الشيء ده. For example I couldn't persuade him that she was a liar. I couldn't persuade him that she was a liar. يبقى هو أكيد ما استخدمش أسباب كفاية تقنعه إن هي كدابة. I couldn't persuade him that she was a liar. ما قدرتش أقنعه إنها بتكذب. Another example. My friend could persuade me to have dinner in the new restaurant. My friend could persuade me to have dinner in the new restaurant. يعني صديقتي قدرت تقنعني إن إحنا نتعشى في المطعم الجديد the new restaurant. Persuade to. Persuade me to. Persuade بتاخد ال preposition to. She could persuade me to have dinner in the new restaurant. أما convince اللي قلنا معناها يقنع شخص بأي شكل من الأشكال وبأي طريقة. نشوف عليها example. Omar could convince anyone of anything. Omar could convince anyone of anything. Convince of نركز كويس. persuade to أما convince of. convince of إما هيجي بعدها noun أو gerund اللي هو ال verb plus ing زي الجملة دي بالظبط. Omar could convince anyone of anything. convince of وحرف الجر of مع convince إما هنشوف بعده noun زي anything أو gerund verb plus ing. مثلا my friend could convince me of having dinner in the new restaurant. صاحبتي أقنعتني إن إحنا ناكل في المطعم الجديد. convinced me of having. تمام؟ نقدر نستخدمهم عادي زي بعض، مفيش أي مشكلة. persuade and convince. وننتقل
لآخر pair of confusing English words هنتعلمه النهاردة، وهما practice and practice. practice and practice. يعني ايه practice؟ practice طبعا يمارس أو ممارسة، مش كده؟ يمارس which one؟ practice with S or practice with C. في هنا فرق مهم جدا. ايه هو؟ في ال British accent practice with SE هي ال verb، تستخدم as a verb كفعل. practice يمارس. أما practice with CE طبعا هي النون ممارسة. تمام؟ طبعا practice بتعني ان الشخص يتدرب على شيء او يمارس شيء اكتر علشان يحسن مهارته في الشيء ده. For example, you need to practice every day. You need to practice every day. يعني انت محتاج تتدرب كل يوم. practice بالاس SE. إذن إحنا في اللهجة البريطانية. أما لو أنا قلت practice makes perfect. practice makes perfect. practice makes perfect ده زي بالظبط ما بنقول في العربي التكرار بيعلم الشطار. practice makes perfect. أما لو رحنا على اللهجة الأمريكية they use practice بالCE كverb ونون. في الأمريكان إنجليش مش هنشوف practice with S، مفيش الفعل practice with SE. في الأمريكان إنجليش practice CE هي الverb وهي الnoun. So you can say if you practice hard you'll get a gold medal. If you practice hard لو اتدربت أكتر بجد you'll get a gold medal. هتاخد الميدالية الذهبية. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. أرجو تكونوا استفدتم من ال 10 pairs of confusing words في الإنجليش اللي اتعلمناهم النهاردة. بليز ما تنسوش الاشتراك في القناة. مستنية الكومنتس، لايك، شير، وأشوفكم إن شاء الله في فيديو جديد. شكرا.